Guten Morgen, meine Schüler und Schülerinnen. Wir beginnen heute mit Lektion 4 auf Seite 40. الدرس بتاعنا النهارده بيتكلم عن ايه؟ واضح من الصورة اللي قدامنا. Genau, بنتكلم عن meine Wohnung. يبقى أول سؤال ممكن نقدمه لو سألنا Was ist das؟ يبقى الرد بتاعنا هيكون Das ist meine Wohnung. Das ist meine Wohnung. هنتعرف دلوقتي على مكونات الفونونج بتاعتنا دي. فيها ايه بالظبط؟ Meine Wohnung hat. Meine Wohnung hat. Ein Schlafzimmer. Ein Kinderzimmer. لاحظنا تكرار كلمة Zimmer. Zimmer. Genau, معناها حجرة. Ein Schlafzimmer und ein Kinderzimmer. يبقى لو سألنا دلوقتي Was ist das? الإجابة Das ist das Schlafzimmer. Und was ist das? Das ist das Kinderzimmer. Was hat meine Wohnung auch? Meine Wohnung hat auch ein Wohnzimmer und ein Arbeitszimmer. Was ist das? Das ist das Wohnzimmer. Und was ist das? Das ist das Arbeitszimmer. Was noch? Hier sind auch. Hier sind auch eine Küche. Eine Toilette. Ein Bad. Hier sind auch eine Küche, eine Toilette und ein Bad. Was ist das? Das ist die Küche. Und was ist das? Das ist die Toilette. Und was ist das? Das ist das Bad. Was gibt es auch? Hier sind auch eine Terrasse. Ein Balkon, ein Flur. Das ist die Terrasse. Das ist der Balkon. Das ist der Flur. يبقى كده اتعرفنا مع بعض على مكونات الفونونج. هنحاول نحل مع بعض التدريب اللي قدامنا ده. Was ist wo? Ergänzen Sie und sprechen Sie. Ergänzen Sie. قدامنا مجموعة من ال أو قدامنا صورة للفونونج للشقة بتاعتنا وعاوزين نحدد كل كلمة من دول موجودة فين. حفظنا مع بعض الكلمات. Nummer 1 Das Schlafzimmer. Wo ist das Schlafzimmer? Richtig. Das Schlafzimmer. Wo ist der Flur? Wo ist der Flur? Hier ist der Flur. Wo ist das Bad? Wo ist das Bad? Richtig, hier ist das Bad. Wo ist die Küche? Wo ist die Küche? Wo ist die Küche? Hier ist die Küche. Und wo ist die Toilette? Wo ist die Toilette? Hier ist die Toilette. Wo ist der Balkon? Hier ist der Balkon. Wo ist das Wohnzimmer? Hier ist das Wohnzimmer. Wo ist das Kinderzimmer? Dort ist das Kinderzimmer. هنقسم مع بعض بقى الكلمات اللي خدناها. واضح جدا من كل اللي احنا قلناه دلوقتي ان الكلمات بتنقسم عندنا لتلات انواع. Der, das, die. لاحظناها في قدام كل كلمة من اللي احنا قلناها. كل ما هو اداته der بقول عليه ماسكولين مذكر، وكل ما هو أداته داس بيطلق عليه نيوترال محايد، وكل ما هو أداته دي بعتبره فيمينين مؤنث، ودي بسميها دير ديفينيتا أرتيكل اللي هي أداة التعريف للكلمة. طيب إيه عندنا من الكلمات قلنا قدامه الدير؟ مين فاكر؟ ريشتش دير بالكون أند ريشتش دير فلور.
طيب وإيه من الكلمات كان أدواتها داس؟ هنفتكر كده مع بعض بالترتيب: داس باد، داس شلافت سيمر، داس فونت سيمر، داس كيندرت سيمر، داس أربايت سيمر. يبقى لاحظنا كل الكلمات اللي آخرها كلمة سيمر الأرتيكل بتاعها إيه؟ داس. يبقى لو عندي كلمة مكونة من مقطعين أو جزئين باخد الأداة حسب الجزء التاني. طيب إيه من الكلمات أدواتها دي؟ ها مين فاكر؟ ريشتش دي كوشا، دي تراسة، أون دي تويلت. بريما، ممتازين. يبقى عندي مع بعض هنقول الكلمات مرة تانية: دير بالكون، دير فلور، داس باد، داس شلافت سيمر، داس فونت سيمر، داس كيندرت سيمر، داس أربايت سيمر، دي كوشا، دي تراسة، دي تويلت. هنسمع مع بعض دلوقتي ديالوج ونشوف كده هنعمل ايه بعد دي. Schritt A, A2. Sagen Sie mal, ist hier auch eine Küche? Ja, natürlich. Die Küche ist dort. هنشوف مع بعض المحادثة دلوقتي اهي. Sagen Sie mal, ist hier auch eine Küche? Ja, natürlich. Die Küche ist dort. بيركز هنا على حاجتين: hier و dort. وطبعا السؤال عن here و dort وانا قلتهم في التدريب اللي قبل كده: here هنا، حاجة قريبة مني، dort هناك. طبعا لازم اسأل عليها بمين؟ بفو. هنشوف مع بعض دلوقتي بقى ان انا عايزة اغير كلمة eine Küche بأي word من اللي عندي هنا. لو استخدمنا Arbeitszimmer، مين فاكر كان الارتيكل بتاعنا ايه؟ Richtig، das. طيب مين فاكر الارتيكل اللي هو أداة النكرة اللي احنا خدناه قبل كده؟ بريما، كانت ein. يبقى بالتالي التدريب انا هعمل مثال واحد معاكم وانتوا هتكملوا بعد كده. Sagen Sie mal, ist hier auch ein Arbeitszimmer? Ja, natürlich. Das Arbeitszimmer ist dort. يبقى هنا عاوز يربط ما بين حاجتين: أدوات النكرة وأدوات المعرفة. طبعا هيظهر قدامنا القاعدة دلوقتي لو احنا بصينا مع بعض، عرفنا خلاص ان في عندي ايه وايه. عندي indefinite article و definite article. indefinite article اللي خدناه مع بعض في لكسيون دراي كانت ein، وبالتالي دلوقتي عرفنا ان ein دي تعتبر أداة ايه؟ نكرة. طب بيقابلها ايه في أدوات التعريف؟ يا إما مين يا مين؟ برافو، يا دير يا داس. طب بالكون كانت أداتها ايه؟ دير بالكون. طب لو قلنا ein باد كانت الأدوات التعريف بتاعتها الخاصة بيا مين؟ داس. بريما، مظبوط. طب بقينا كمان أداة eine Wohnung، ايه بقى الأداة التعريف الخاصة بeine؟ دي Wohnung. يبقى هي دي القاعدة بتاعتنا اللي عاوزين نوصل لها، إن أداة النكرة ein ممكن تكون خاصة بالأداة دير أو الأداة داس، أما أداة النكرة eine بتكون خاصة بالكلمات اللي أدواتها دي. طب لو قلنا العكس، يبقى معنى كده إن الأداة دير تخصها ein والأداة داس بتخصها في حالة النكرة ein، أما الأداة دي اللي هي feminine يخصها ein. هنعمل مع بعض هنا تدريب بقى، المطلوب منكم في إيه؟ هتحلوه ده طبعا مع نفسكم في البيت. أنا عندي شوية كلمات هنا هنحاول نقول، مثلا هناخد المثال اللي هو عامله floor. إيه اللي عرفناه عن floor؟ floor الأرتيكل النكرة بتاعتها أو الـ unbestimmt article ein. طب البشتمت ارتكل بتاعها كان ايه؟ دير. طب لو قلنا باد ein، طب ايه بقى البشتمت ارتكل او اداة التعريف بتاعتها؟ يبقى انا هكتب هنا ايه؟ داس. طيب فونونج اداتها ايه؟ ها ein، يبقى بالتالي اداة التعريف بتاعتها دي. وهنكمل طبعا التدريب ده لوحدنا في البيت. طيب دلوقتي قدامنا بقى تدريب تاني، ده هحله معاكو. المطلوب مني وضع أدوات ein، eine، der، das، die. هنعمل ergänzen. هنكمل مع بعض. Herzlich willkommen. Das ist meine Wohnung. واحد بيوصف الشقة بتاعته. Schön. Aber sagen Sie mal, ist hier auch ein Bad? بسأل، هو هنا في حمام؟ رد قال إيه بقى؟ Natürlich. Hier ist alles. إيه بقى أول إجابة؟ Richtig. Schlafzimmer أداتها؟ داس، يبقى تاخد معنا ايه؟ ein.
Wohnet Zimmer, nafsulua da schon, enthalt bekelmet Zimmer, ein. Küche adata, dieb adechot, eine, prima, bad adata, dasib adechot, ein, balkon adata deri, adechot meina, ein. ممتازين. طيب هو اس دن ابتدى يعرف الحاجات خلاص احنا قلنا ان الشقه فيها كذا وكذا وكذا وكذا. طيب هسال بقى وو اس دن داس فونت سيمر هيرد عليا يقول لي بقى داس فونت سيمر است هير اند وو اس داس شلافت سيمر هير اس داس شلافت سيمر اند دي كوشه دي كوشه ist dort. Und das Bad ist hier? Ja, das ist mein Bad. Hankamel ma Bad. Und wo arbeiten Sie? Wo ist denn das Arbeitszimmer? Das Arbeitszimmer ist hier. Und was ist das? Ist das der Balkon? Genau. طبعا التمرين بالنسبة لنا يعتبر بسيط ما فيهوش أي حاجة. التدريب الجديد اللي عندي in der Wohnung, wie heißen die Wörter? Richtig. Schreiben Sie und ergänzen Sie die Artikel. ده تدريب تاني هنشوف المطلوب في ايه طبعا من خلال المكتوب فوق. بيقول لك wie heißen die Wörter? ايه اسم الكلمة دي؟ Schreiben Sie اكتبها und ergänzen Sie die Artikel. واكتب كمان الأداة الخاصة بيه. طيب اول حاجه عندي الكلمات طبعا عباره عن ايه بوخشتابن اهي قدامي بس متلخبطه فاحنا هنكون منها كلمه صحيحه وبعد كده هقول الاداه بتاعت الكلمه دي فلو فكرنا في الكلمه دي يا ترى هتطلع كلمه ايه بريما وونت سيمر وونت سيمر طب الارتكل الخاص بيها هيكون ايه ريشتش مكتوبه قدامي داس لان احنا خلاص اتفقنا ان اي كلمه هتنتهي بكلمه سيمر هتكون الارتكل داس طيب هعمل معاكم مثال كمان وبعد كده ايه او ممكن اكمله معاكم بس مش هكتب بقى انتوا تعملوه في البيت تاني طيب تاني كلمة الحروف بتاعتها ايه هتطلع كلمة ايه بريما كوشة كوشة طيب الارتكل مين فاكر كوشة دي ريشتش دي طيب الكلمة التالتة بسيطة ايه تلات حروف بس باد الارتكل داس ريشتش فلور فلور الارتكل دير مظبوط هنكمل اخر تدريب مطلوب مني ماين فونونج سايشن زي سبريشن زي اند شرايبن زي مطلوب مني ثلاث حاجات هنا اولا العنوان بتاع درسنا ماين فونونج يبقى ايه المطلوب مني سايشنن ادي اول طلب سبريشن شرايبن Zeichnen bedeutet, ارسم الشقة بتاعتك. Sprechen, ابدأ اتكلم عنها. Und schreiben Sie, وهتكتب بقى بعد كده. طيب، هنشوف الصورة اللي قدامنا هنا. لو أنا هبدأ الموضوع ده، أو أنا هرسم، خلاص الرسم طبعاً ده عليكم في البيت. هرسم شقتي ومكوناتها عبارة عن إيه. طب أنا عايزة Sprechen، أعمل Sprechen عن الصورة. يبقى هبدأ بإيه؟ طبعاً هقول إن دي الشقة بتاعتي. أول جملة خدناها خالص كانت إيه؟ ريشتش. أول جملة هتكون Das ist meine Wohnung. Das ist meine Wohnung. همين يفكر معايا ممكن نكمل نقول إيه بعد كده؟ طبعًا برافو ممكن أستفيد أستخدم بعض الصفات اللي خدناها في الدرس التالت زي Gross و Klein. Was bedeutet Gross und Klein? Gross يعني meine Wohnung ist groß يبقى كبيرة. Meine Wohnung ist klein صغيرة. يبقى ممكن فعلًا أتكلم عنها من حيث الإيه؟ الجروس الحجم. يبقى ممكن أقول mein Wohnung ist groß, mein Wohnung ist klein, أيا من الاتنين. طيب إيه كمان ممكن أتكلم؟ ممكن أقول دي تسال أو دي أنتسال در تسيمر. فيها كم أوضة؟ في فيل تسيمر هات دي Wohnung. Meine Wohnung hat zum Beispiel drei Zimmer, zwei Zimmer, vier Zimmer, حسب ما أنا عندي الشقة بتاعتي فيها إيه. يبقى أول جملة das ist mein Zimmer. أسفة das ist meine Wohnung. بعد كده هقول Meine Wohnung ist groß oder meine Wohnung ist klein. Meine Wohnung hat vier Zimmer, drei Zimmer, zwei Zimmer. ممكن نذكرهم بعد كده. Meine Wohnung hat ein Schlafzimmer, ein Kinderzimmer, ein Wohnzimmer, ein Arbeitszimmer. Was noch? Eine Küche und ein Bad. Eine Küche und ein
بعض. يبقى اتكلمت عن الشقة من حيث المكونات، ممكن برضو اتكلم عن الحجرات. Does vonit simar? Ist groß. Das Arbeitszimmer ist klein. Die Küche ist groß. Die Küche ist klein. يبقى عندي بعض الصفات اللي أنا ممكن أستخدمها لوصف الشقة. أتمنى الدرس يكون عجبكم، وهقول لكم دلوقتي تشوس، نتقابل الحصة الجاية إن شاء الله.